هاني السلام عليكم. ازيك يا هاني؟ خليك قاعد زي ما انت. ازيك يا حبيبي؟ ازيك يا هاني؟ ازي صحتك؟ ازيك يا احمد؟ اخبارك ايه؟ ازيك يا حبيبي؟ خليك بس بعيد عشان الكلب بتاع العيال بس. ايه ده؟ ايه ده هاني اللي انت جايبه ده؟ اهو كلب بقى العيال. عيال؟ لا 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 الكلام ده. اتفضل. ازيك يا شيخ محمد؟ وحشنا. الله يسلمك. الحمد لله الحمد لله بخير. عامل ايه؟ الحمد لله تمام. انت اخبارك ايه؟ الحمد انت لله. مجهز الشاي تمام اهو. الحاج احمد بقى عامل زي زمايله. مين اللي شرع عليك بالكلب ده؟ الحاج احمد بقى كده زي زمايله. لا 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 يا هاني لا ما يصحش. ما يصحش. انا شرطت عليه خليه جنب بره البيت بقى في الجنينه كده وبتاع. بص حتى لو هو بره البيت، انت لو اقتنيت كلب كما قال النبي عليه الصلاه والسلام، ايوه الحديث صحيح، ان اقتنى كلبا ليس كلب زرع او كلب حرث نقص من حسناته كل يوم قيراطان. قيراطين، وفي روايه قيراط. انت بقى بتعمل في اليوم كم قيراط حسنات علشان ينقص او يعني حتى لو بره البيت؟ حتى لو بره البيت، مجرد اقتنائك ليه وهو لا كلب حرث ولا زرع. اسمع عمك الشيخ عشان انت عايز واضح زي زمايلك عشان تشوف. فما ينفعش اللي انت عامله. انت مستعد بقى تفرط في حسناتك بالصوره دي بقى؟ احنا بنصلي بقى كل يوم قيراطين حسنات. كل يوم قيراطين، انت واخد بالك؟ كل يوم قيراطين حسنات بس. ولو كان في جوه البيت بقى تبقى المصيبه اشد، لان النبي عليه الصلاه والسلام ثبت وصح عنه انه قال: ان الملائكه لا تدخل بيتا فيه صوره او كلب. فبعض العلماء ذكر ان الملائكه ملائكه الرحمه الذين لا يدخلون البيوت التي فيها صور او كلاب. حتى واضح؟ لو في الجنينه يا شيخ. ايه؟ حتى لو في الجنينه، حتى لو انا بتكلم في دي في البيوت. اما في الجنينه مجرد ان انت بتقتنيه وهو ليس بالعلل اللي النبي صلى الله عليه وسلم ذكرها، ليست لهذه العلل، اذا انت بينقص من حسناتك كل يوم قيراطين. ماشي يا شيخ. فما ينفعش. وبعدين الناس بتتعلل يقول لك ده كلب حراسه يا شيخ. احنا في المدن مش محتاجين، صارت في اقفال، في تطور، في كاميرات، في آلات حديثة تغنينا عن القصة دي كلها. الكلام ده فين؟ في الصحاري، في البدو. ممكن كلب الحراسة يفيد عشان الذئاب والمسألة دي، ويكون كلب فعلا كلب حراسة. إنما إحنا في المدن مش محتاجين القصة دي. حتى إن النبي عليه الصلاة والسلام ثبت عنه أنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم. واضح؟ فثمن الكلب حرام. ثمن الكلب حرام. حتى الناس اللي بتتاجر في الكلاب، الناس اللي بتتاجر في الكلاب لمثل هذه الأغراض، مجرد الهواية والقصص دي، التجارة فيها حرام لا تجوز شرعا. جزاكم الله خير. وإياكم. انت تصرف فيه بقى، ربنا يبارك فيك. اتفضل يا شيخ. وإياكم.